يا البنات انا نفست عندي 13 يوم، جبت 3 توأم، فرحت بيهم بزاف، زوج ولاد وطفيله ربي يحفظهم. راجلي فرح فرحه لدرجة ما تامنوهاش وما تتصوروهاش. المهم بعد يومين كنت سما في l'hôpital وكل شيء، رجعت لداري. كي رجعت جات بنت خالتي تعاوني بحكم تسكن في البلاد اللي ساكن فيها راجلي، وانا يعني الاهل تاعي ومرت خويا وكل شيء بعاد عليا بواحد 700 كيلومتر، يعني ما عنديش شكون يعاونني. المهم جاتني تقوم بيا وتمد لي الوليدات هكا هاكم تعرفوا، وانا ولدت césarienne، يعني كثر خيرها قايمة بيا الحمد لله. بصح الامر ولا يقلقني، شوفوا تجيب لي غدايا وحدي وما تتغداش معايا، تقعد تستنى راجلي حتى يجي باش تتغدى معاه، وفي الليل تبات ساهره معاه وتستناه حتى يجي باش تاكل معاه وتسهر معاه، ولا ت proposer له يتفرجوا des films هكا في الليل مع بعضاهم وكل شيء. انا الحال ما عجبنيش، وعندي واحد اليومين ولا 3 ايام هكاك والله قلت درك نوقف على رجليا ونوض ونروح نهضر معاهم وكل شيء ونقعد نسهر معاهم. هيا وليت رحت، قال لي راجلي علاه جاية كي مريضه؟ قلت له انا جاية نسهر معاكم، توحشت السهرة معاك. ولا ناض فيا بوجه كحل، قال لي نوضي روحي تتسكاي ومن بعد تمرضي ونحصل فيك، يا نوضي. شوفوا نشعني قدامها وهي تقولوا بالك حشمات ولا ناضت ولا فهمت روحها، لا لا باقية normal. انا رحت la chambre من هي وهي باقية الضحك حتى للفجر، وهي تكهكه وفرحانه، ما على باليش انايا على وهم دايرين كيما هكا. والله ما تعاوني في الاولاد، في الليل يباتوا يبكيو، والله نهز وحدي، وهي فاطمة يعني ماشي ساهره مع راجلي ويضحكوا ويتفرجوا في les films وكل شيء. l'essentiel شوفوا انا دركا راني نحوس نحاوزها بلا ما نجرحها، هي كتر خيرها والله وقفت معايا وعاونتني وكل شيء، بصح صراحة التصرفات تاعهم ما بقاتش تعجبني، وخايفة قالها تتطور الحكاية ما بيناتهم وتوصل الى ما لا يحمد عقباه. حابة دركا ن liquider ها بلا ما نجرحها، يعني اللي عندها فكرة ولا عندها طريقه كيفاش ن liquider ها نوروني بها، parce que على بالكم حياتي راهي على المحك، وتعرفوا المراة نافسه. ساعات نقول بالك انايا حساسة بزاف، ساعات نقول بالك اني كي وليت هكا برك ما نرقدش مليح، راني متقلقه زيادة وكل شيء، بصح راني نشوف في امور ما عجبونيش. قولوا لي لا كان راني غلطه فيها ولا صدقوني ماني فاهمه والو. يعني وليت ساعات نقول بالك هذه جات على جال راجلي ما جاتش على جالي انا، parce que هي قاعدة غير معاه تستنى فيه، تتغدى معاه، تاكل معاه، تسهر معاه. هذه هي المشكلة اللي عندي، وماذا بكم يعني تنوروني وهذا ما كان.